رضا عبد العال يفجر مفاجأة من العيار الثقيل عن مدرب نادي الزمالك الجديد خوان كارلوس أوسيرو. وصرح بكل صراحة انه شايف ان مرتضى منصور ماشي في طريقه انه يخرب الزمالك، ومش صعبان عليه غير جمهور الزمالك اللي كل شوية يطلع مرتضى يضحك عليهم بكلمتين. بس قبل ما ندخل في تفاصيل الخبر، يا ريت تشترك في القناة وتفعل الجرس على زر الكل عشان يوصلك منا كل جديد، ويا ريت كمان تعمل لايك للفيديو. فعقب فوز الزمالك على حرس الحدود بثلاثية ملوثة، فمنهم الهدف الثاني تم تصويبه بعد الوقت الحقيقي للشوط الأول ب30 ثانية. فقد صرح رضا عبد العال لموقع كورة أونلاين أن المدرب الجديد للزمالك خوان كارلوس أوسيرو ممنوع من التدريب في أمريكا، فهو مدرب كولومبي كان بيدرب فرق كبيرة زي المكسيك مثلا وحقق معاهم نتائج ممتازة، وكونه يوافق على العقد مع الزمالك فده لأنه ممنوع من التدريب في أمريكا. وده اتكلم عنه جميع الصحف الأمريكية اللي قالوا إن المدرب ده دايما بيعمل مشاكل كتير جدا في أي نادي بيدربه، مع النتائج الجبارة اللي بيحققها إلا إنه بيعمل مشاكل، وكمان عليه أحكام وعليه قضايا، علشان كده ممنوع من التدريب في أمريكا الجنوبية. وقال انه شايف ان المدرب ده مش هيفضل مع النادي الزمالك اكتر من شهرين، لانه دايما بيفتعل مشاكل كبيرة جدا مع اي نادي هو بيدربه. طيب ما هو ماشي، ده كويس علشان يسلك مع مرتضى منصور، ده رأيي انا يعني، مش كلام رضا عبد العال. المهم، قال رضا عبد العال نشوف بقى الناحية التانية عند الاهلي. كل المدربين اللي بيجوا لهم دايما الاهلي بيختار مدربين بيحققوا نجاحات وناس محترمه وماشيه على نهج النجاح والفوز فقط لا غير، ومن اخرهم كمان مارسيل كولر ماشي على نهج الناس اللي قبله. ولحد هنا ينتهي الخبر بتاعنا، بس ما تنساش ذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله، ولايك للفيديو واشتراك القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك منا كل جديد وخبر في الجون.